السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ هانيين؟ تبارك الله عليكم خوتي وخواتاتي الغاليين العزاز، الله يعطيكم العز. مبروك العواشر، تعشروا وتعاودوا ان شاء الله باش ما تمنيتو. يدخل عليكم ان شاء الله سيدنا رمضان بالصحة والسلامة وطول العمر يا ربي، وباش ما تمنيتو. اليوم راه جيت نشارك معكم، غادي ندير شوية ديال السفوف ان شاء الله الرحمن الرحيم يعجبوكم، اللي هما سلو. ايوا ان شاء الله الرحمن الرحيم يجيكم ان شاء الله كما نتوما بغيتو. انا قلت دابا بغيت نقية مع هاد الصباح، صراحة الشميشه وزوينه. ايوا بنقيه على خاطري ونصايب لي تاع القليه اللي قليه واللي تاع القليان التقلا، وغادي ان شاء الله الرحمن الرحيم تنقادو امورنا على خير وبخير. والله يحفظكم ليا، وتحياتي واحتراماتي للاخوان الاعزاز كلشي. هنا راه استغلينا نديرو هاد سميتو هو نديرو ايلان ونديرو الصوجه بلا ما تحتاجي كاع ديري الطحين، صافي هادو راهما طحين، وكديري مع شوية ديال النخاله ديال القمح هي اللي غادي ندير، هي اللي غادي نزيد انا على هاد الشيء صافي. هنا البنات راه عندنا حبه حلاوة والنافع ها هماك النافع حبه حلاوة هانتوما هاوك هانتوما. انا تشاركت معكم باش نقي. وهنا عندنا شوية ديال المسكه الحرة اللي كنطحنوها مع شوية ديال السكر glacé. وهنايا عندنا واحد الكوزه غادي نديروها ان شاء الله حتى هي معاهم. وهنا عندنا كاوكاو، هنا عندنا اللوز نص كيلو، نص كيلو هذا نص كيلو تاع اللوز ونص كيلو ديال الكاوكاو. وعندي نص كيلو ديال الايلان كنستغلو على حساب الدراري، العظام راه زوين هو اللي اصلا. وعندي هنايا الصوجه نتوما كلشي هادشي باقي غادي يتنقى وغادي يتقلى ان شاء الله باذن الله ويطحن. قرب لي حمزة داك الطبسيل دفعوا لي لهنا. وعندي هنايا الجنجلان ها هوك الجنجلان تاع هو راه غادي نمسحوه ونديرو منقي، غادي غير يتمسح ويتنقى شوية وصافي لا تكون فيه شي حاجة. ايوا ان شاء الله الرحمن الرحيم هادشي هما اللي غادي خصنا ان شاء الله. وبقى خاصنا هنايا غير باش غادي نخلطو الزبدة ان شاء الله، غادي نخلطو غير بزبيده وسكر glacé، واللي بغى يدير العسل راه كيدير العسل على حسب كل واحد، الله يكون في العوان على حسب ان شاء الله الرحمن الرحيم. من نقية ونطحن هادشي ونصايبو على حقه وطريقه، غادي نتشارك معكم فاش نعاود نخلط. والله يحفظكم ليا، وتحياتي واحتراماتي للجميع. كنقلو اللوز ها هو درنا الزيت باردة وكنقلو باش يجينا زوين يجينا مقرمل. ايوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. ياسمين هي كطحن ليا سميتها حبه حلاوة والنافع، هي نوريها لكم ان شاء الله. وتبارك الله عليكم خوتي الاخوات غاليين العزاز، انا كنشاركو معكم كلشي بشوية بشوية. اللوز خصك تبقاي بحال هكا مقابله والبوطه منقوصه عليه باش يجي مقرمل. بعد ما نقيناه ودرناه في الماء ودر حيدنا ليه القشرة سخناه ودرناه نشفناه من الماء ودرناه في الزيت باردة. وحنايا خصك تقابليه بحال هكا، تبقاي تحركي تحركي باش يجيك مقرمل. الا درتيه في الزيت سخونة كيكون لاوي. ايوا ها نتوما حنايا راه حنا كنوريكم اي حاجة درناها ان شاء الله. هضره تاع سليله يعني درتينا سليله. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير الحمد لله. اليوم جينا لكم فيديو جديد، اليوم جينا نشاركوا معكم سليله رمضان. ان شاء الله يكون رمضان مبارك علينا وعليكم بالخير الخير والتيسير يا ربي. دابا انا كنطحن حبه حلاوة كنعاون ماما. كلشي خدام. نتوما ها هو بدا كيذهب، بدا كيولي ذهبي. ايوا نتوما تابعينه بحال هكا بحال هكا كيولي كله ذهبي باش يجينا زوينة، ماشي عاوتاني ذهبي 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 ذهبي، ها ذهبي شوية باش يكون داكشي مقرمل زوين. الا خليتو تا ولا ذهبي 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 ايوا الحرورية والمروريه. ايوا ها انتم حنا غاديين ومنين نديرو الاخر ان شاء الله، وغاديين معكم دقه دقه تشوفوا هذا الخير كي جا، راه كيجي فن صافي. ها انت يا لاله ياسمين، يا لاله ياسمين قالت لكم اش كاين. درجه بدرجة حتى يحن مولا رجع. ها انتم حنا غاديين معاه وصافي. دابا خصنا نحيدو هكا كيما حنا بغيناه. تبارك الله عليكم. السلام عليكم البنات، هانتوما هذه النخاله هي غنشاركوها معكم، غادي نحمروها النخاله ديال القمح. هانتوما زوينة للناس اللي عندهم المصران وعندهم، راه كتنفع حتى في سميتو، كتنفع ديروها في سليلو اللي هما السفوف، وكديروها حتى اللي بغى يحمرها ويديرها في دانون، حتى الناس اللي عندهم المصران راه زوينة، زوينة في المعدة وزوينه في المصران. هانتوما نديروها دابا هنا في الكوكوط ان شاء الله نحمروها. عندنا هنايا كيلو لاروب ديال النخاله وصافي، خصكم تقابلوها بحال هكا تحمر في الكوكوط بحال هكا. ها هي دابا غادي نردوها هنايا ونخلوها تحمر، وكنبقاو تابعينها بحال هكا بشوية، كتنقصوا لها البوطه كتبقاو تابعينها هكا بشوية، ولا كديروها في الطاوه ديروها في الفران، المهم بحال بحال. ها هو التحمر ديال الكوكوط كيجي زوين. هانتوما كتبقاو هكا غاديين معاها حتى تحمر، تتوصل. تتوصل، غاديين وحده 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 كتولي ذهبية تذهب. هانتوما حنايا نبقاو غاديين معاها بحال هكا، بعد ما تذهب نرجعو معكم ان شاء الله باذن الله. هانتوما البنات شفتوا كيفاش كتحمر، هانتوما هي بدات في التحمار. هي خصكم تعطوها شوية الخاطر وتقابلوها، راه كتولي فنه، ومني كتبدا راه دغيا دغيا. نتوما ما تخلوهاش تحرق باش ما تجيكمش مرة. هانتوما راه كتجي غزاله وكيجيكم سيلو حرش زوين. وما كديروش لا دقيق لا والو، صافي حيدي داكشي اللي درنا كله الطحين نيت الا ولا هذا صحي. غنخلطوه بشوية الزبدة. ايوا صافي دابا من عادي بنخلطو ان شاء الله، راه غادي نشارك معكم. صافي ها هي كرات تحمرات، صافي الصلاة على النبي هكا بغيناها، الله يجعل البركة. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتوما هما هادو مبارك عواشركم، امور هي هذيك، الله يحفظكم. اليوم جينا معكم نديرو معكم واحد شوية ديال السليلو، الله يحفظكم وتبارك الله عليكم. السلام عليكم خواتي وخواتاتي الغاليين العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، اموركم مزيانه، الله يحفظكم. ايوا نعاود نقول لكم ثاني مجددا عواشر مبروكات، عشرة وتعاودوا ان شاء الله باش ما تمنيتو بالصحة والسلامة وطول العمر يا ربي، وباش ما تمنيتو الله يعطيكم الخير. جينا نتشاركوا معكم سليلو، راني تشاركت معكم التنقية وكل شيء داكشي والقليان وكل شيء داكشي اللي انا صايبت راني شاركته معكم. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم بغينا ندوزو للطريقة ديال تخلاط خلطه ان شاء الله. هنا البنات راه كما وريتكم هذه النخاله اللي شديناها وقليناها، هياك هذا راه كيلو لاروب ديال النخاله ديال القمح، راه زوينة المصران وزوينه المعدة وزوينه من داكشي. المهم بنادم يستافد، ما درنا لا طحين لا حتى شي حاجة، درنا غير النخاله. هانتوما وهنا البنات عندي شوية ديال اللوز وكاوكاو اللي حنا اللي درت معاكم الطريقة ديال الخلاط. بسم الله. هانتوما كاوكاو واللوز اللي انا درت معاكم. راه كيجي بهاد الطريقة زوين، وراه فايت ليا اصلا شاركتو معاكم. ايه بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله يدخل علينا بالصحة والسلامة يا رب. هنا البنات هذا راه هو الجنجلان، راه اصلا راني شاركت معكم كلشي، وهذه راه هي الصوجه، وهادشي كله راه طحين بلا ما تحتاجي ديري كاع الطحين، مادام هادشي اللي تستافدي منه. هذا راه إلان، كلشي هادشي قليناه وطحناه وغربلناه. كاينه مسكه الحرة، هذه راه درتها مع شوية تاع السكر glacé طحنتها. وهنايا عندي القرفه هياك. وهنايا عندي البنات شوية ديال الكوزه طحنتها مع شوية ديال القرفه على ود حنتي يتقلب ليا هاد بنادم. زيدي كوزه. لا بركة. زيدي. لا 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 بركة بركة. زيدي الله يهديك شوية. بركة تبقى الله سحورها المهدي. هنايا البنات عندي شوية ديال النافع، وهنايا حبه حلاوة، ايوا هذوك اللويزات غادي ندير منهم شوية، غنخلي منهم باش نزوق به. هانتوما شوية غادي نزوق به، شوية غادي نزوق به هاد الطبيس اللي غنشارك معاكم. وهنا عندي نص كيلو ديال السكر glacé نغربلو على حسب، كاين اللي بيدير العسل واللي بيدير باش ممكن كامل كثير. راه حمزة داك الترسيل هنا باش نحط فيه. واحد مسكين يجي بزاف. الدراري كيبغوا شوية الحلاوة، اللي بيدير عسيله اللي بيدير كل على حسب كل واحد شنو كيبغي. ايوا هنايا نخلط هاد النواشف هكا مزيان، تنخلطوهم. والعجاجه طايره ديال السكاكر. كيجي هاد السلو رائع. ايوا عندنا هنايا شوية ديال الزبدة ذوبناه. ولك الزيت؟ من زيت؟ شنو زيت؟ الزبدة. بلا ما هادي تا هو كيضعق. هنايا راه درنا شوية ديال الزبدة البنات، بسم الله ذوبناها وغادي نخلطو ان شاء الله. بسم الله. اخويا الزبدة. لا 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 باش نعرف اش كندير. المهيدي انا دايرة في اليمين باش نعرف اش كندير. لا اش كديري في اليسار؟ ياه يهديك الله المهدي. فرط بسلك مزيان. هانتوما كنبقاو عليه هكا بشوية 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 حتى كيطرمل لينا كامل، كينسجم مع بعضياتهم، كيشربوا العناصر في بعضياتهم. كيبي شوية ديال الوقت، اي حاجة خصك تعطيها الخاطر، يعني ما عطيتهاش الخاطر راه والو المهدي. كاين هنا داك الحليب حليب الزبدة كاين في التحت. هذا مزيان. لا لا زيدي واحد شوية. الزبدة هي غلاك الله يحفظ. لطيف لطيف. بديت نسيت شي حاجة. زيت العود شوية كتجيبو مجهد. شبيتي شوية ليا الحلاوه. شبيتي ليا الياسمين. شوية الحلاوه. ياك مسوس. شوفي بعدا انت. ما يكونش حلو ثاني بزاف. عرفتي شكون هو اللي كيبغي؟ حمزة. حلاوة. هو اللي كيقول على الحلاوة هو العيار. توقع حمزة. ياسمين. سلمان. حمزة من جنود الخفاء. عم صرح. ياسمين. ما تسلمي ما تعلمي ما تكلمي. سلموا وباركوا الناس العواشير. حمزة وياسمين. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير الحمد لله. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم جينا نصايبوا معكم سليلو تاع رمضان، وان شاء الله رمضان مبارك عليكم وعلينا بالخير ان شاء الله. التيسير. ما تنساوناش ال like والاشتراك في القناة، وشكرا. يعطيكم الخير. ايوا صافي هكا نخلوه يخمر شوية ومن بعد نديروه في السطيله. الله يعطيكم الخير، تبارك الله عليكم، وان شاء الله يعجبكم السليله ديالنا. راه زوين وراه صحي، كاع الحاجات اللي فيه راه مفيدين وزوينين 100%. ايه ها هو اللي بغى شي حاجة صحيحه. هو حنا هدرنا النخاله ديال القمح واللانو الصوجا وصحي وزوين. ايوا بنادم على حسب تاني كل واحد وشنو اللي كيبغي. اللي ما يبغيش بحال هاد الحوايج هما زوين، هذا الا زوين العظام وزوين. ايوا هادشي ما كان ود المهدي. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك والله يطول عمرك على خطاك. ايوا نديرو ليه سميتو، نديروه في السطيل. ايوا حتى حنايا قال لك ايوا المهم هي المشاركة. ايوا انت المشاركة هي كل شيء، ياك المهدي؟ ايه. وهذا ما كان. اللي الدراما كيدير كل شيء. ايه راه كل شيء. يعجنوا الخبز، يصايبوا الحلوة، يصايبوا كل. ايوا اش كتقول ليا؟ المهدي. ايوا ها هما اللويزات غادي نقادوهم. سليلو ها هو راه حنايا زوقناه وذقناه. شو هذاك في السكر. وتبارك الله عليكم، وان شاء الله الرحمن الرحيم في حاجة واحدة اخرى جديدة ان شاء الله، شي نهار جديد. الله يعطيكم الخير، تحياتي واحتراماتي للجميع. وتبارك الله عليكم، الله يحفظكم ويبارك عواشركم. حمزة بغى يسلم عليكم ويبارك العواشر. السلام عليكم، مبروك العواشر. يلا سي حمزة.